Salut tout le monde, je m'appelle Nancy et bienvenue sur ma chaîne. هذا الفيديو رح يكون باللغة الفرنسية. صرنا زمان مش منزلين فيديو باللغة الفرنسية. اللي حابب يحضر في يحضر، واللي حابب ايضا يبلش يفوت بعالم الوصف فيكم تضغطوا عليه، بيوديكم على الفيديوهات من اول شيء، من الباز دو لا لانغ فرانسيز اللي هن لي زالفابي. بلشنا بالابجدي الفرنسي وبلشنا نتعلم كذا شغله، هيك بيكون عندكم فكره ايضا عن اللغه الفرنسيه اذا حابين. طبعا هيدا الفيديو رح نكون عم نحكي عن لي adjectifs. اللي حابب يتعلم بهذا الفيديو يتعلم الصفات، كيف بنكون الصفات باللغه الانجليزيه للذكر والانثى، خليكم عم تحضروا هيدا الفيديو. Premièrement, en général la lettre E au masculin، بمعنى نحن بس بدنا نقول او بس بدنا نحول كلمة من المذكر للمؤنث، صفة من المذكر للمؤنث، فقط بنزيد حرف ال E على آخر الصفة. Par exemple, Paul est grand. Paul est grand. هيدي بالماسكولين بالمذكر. بالفيمينين بتصير Thérèse est grande. Thérèse est grande. زدنا حرف ال E على كلمة grand، صارت grande. مثل آخر، Patrick est marié. Patrick est marié. كمان شفنا انه منتهية ب E accent فقط. بالفيمينين بتصير مثلا Marie est mariée، منزيد E آخر شي، يعني بتصير E apostrophe E آخر شي. Marie est mariée. بعد exemple، مثلا Paul est original. Paul est original. Nancy est original، منزيد E آخر شي. لكن أول قاعدة باللغة الفرنسية بس بدنا نحول من المذكر للمؤنث منزيد حرف ال E عليهم. ببعض الأحيان إذا كانت الماسكولين، إذا كانت المو أو ماسكولين se termine par la lettre E، ما بنحولها للفيمينين، ما بنزيد عليها E تانية. يعني بالفيمينين كونسونان أخذناها بأول درس باللغة الفرنسية اللي هو درس لي زالفابي، الأحرف الأبجدية. قلنا أنه عنا كذا كونسونان اللي هن الأحرف يلي بتكون صامتة، أحرف ساكنة. وهون حددين أكتر أنه الأحرف الساكنة ولكن ما بتنلفظ كم T D S. بالماسكولين ما بنلفظها، ما بنقول grande. بالفيمينين بنلفظها. ليش؟ لأنه منزيد حرف ال E على آخرها. Par exemple, il est grand. Il est grand. D ما بنلفظها آخر شي. Il est blond، يعني هو أشقر بالماسكولين. بالفيمينين بتصير elle est intelligente. Elle est intelligente. نلفظها لأنه عم نزيد E على آخر الكلمة، وبالتالي بنصير نسمع الكونسون. Intelligente, blonde, grande. Parfois on double la consonne finale au féminin. بمعنى ببعض الأحيان بس يكون عندنا كلمة باللغة الفرنسية بالمذكر، Paul est canadien. E. Antoinette est canadienne. يعني نحن زدنا 2 E بالفيمينين. Chat est mignon. بالفيمينين بتصير cette chatte est mignonne. Cette chatte est mignonne. Il est intellectuel. Il est intellectuel. هيدا بالماسكولين. بالفيمينين بتصير elle est intellectuelle. ال E آخر شي. Elle est intellectuelle. بتنتهي ب EF. بالفيمينين بتصير بتنتهي ب Yves. Par exemple, il est sportif. Il est sportif. Elle est sportive. Elle est sportive. تنتهي ب Yves آخر شي. ومرات وقت يكون الكلمة بالماسكولين منتهية ب EUX
تنتهي بالفيمينا بأوز. par exemple il est sérieux. il est sérieux تنتهي بأو. elle est sérieuse. وأيضا EUR كمان بالفيمينا بتصير بتنتهي بأوز. EUSE. مثلا il est menteur. elle est menteuse. il est menteur بالماسكولين. elle est menteuse بالفيمينا. لكن الشيء اللي لازم نعرفه بقواعد ليزادجكتيف هي انه باكترية الاحيان الكلمة هي ذاتها بالماسكولين بتكون منزيد عليها او بالفيمينا بتتحول من الماسكولين للفيمينا بس فقط بزيادة حرف الاو عليها. ومرات اذا كانت هي اصلا الكلمة منتهية باو بالماسكولين بنضطر ندوبل الحرف. يعني اذا شفنا مينيون مينيون. إذا شفنا intellectuel منزيد دوزال أو دوزن بالإضافة عندنا قاعدة لازم نعرفها أيضا إنه كل كلمة باللغة الفرنسية بتنتهي بإف بالماسكولين. بالفيمينا بتنتهي بأوز EUSE. وإذا كانت أيضا منتهية بالماسكولين بأور EUR بتصير بالفيمينا منتهية بأوز. أيضا لازم ناخد بعين الاعتبار بعض الكلمات sont des exceptions بمعنى ما بيتطبق عليهم القواعد اللي أخدناهم قبل. les règles ما بيتطبقوا عليهم هن فقط لازم نحفظهم مثل ما هن. par exemple doux بالماسكولين douce بالفيمينا. doux douce. beau بالماسكولين belle بالفيمينا. beau belle. nouveau بالماسكولين nouvelle بالفيمينا. nouveau nouvelle. gros بالماسكولين sec بالماسكولين sèche بالفيمينا. long بالماسكولين longue بالفيمينا. long بالماسكولين longue بالفيمينا. vrai بالماسكولين fraîche بالفيمينا. vrai fraîche. bas بالماسكولين basse بالفيمينا. bas basse. faux بالماسكولين et fausse بالفيمينا. faux fausse. واخر شيء عنا blanc بالماسكولين blanche بالفيمينا. blanc blanche. مع هول الاكسبسيون ومع هول الريغل القواعد بنكون وصلنا لختام هذا الفيديو باللغة الفرنسية. ان شاء الله يكون عجبكم وايضا ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. اكتبوا لي بالتعليقات اذا انتم حابين نعمل فيديوهات ايضا باللغه الفرنسيه اضافه للفيديوهات باللغه الانجليزيه. انا عملت صراحه هذا الفيديو كرمال شخص طلبوا مني اعمله ولكن كنت مركزه اكثر على اللغه الانجليزيه. ولكن انتم شو برايكم حابين نكمل باللغه الفرنسيه او لا؟ اكتبوا لي بالكومنتار بالتعليقات. انا بلاقيكم بالفيديو القادم. au revoir.